غدا انتي بتعيطي ليه؟ مش عارف، انا من نوع يعني بقالي كتير ما اتفرجش على نفسي. اول مره السنه دي اتفرج على نفسي واحس ان في حتت كده لما بشوفها تاني بحس ان انا ما بتفرجش على غدا، بحس ان انا بتفرج على غدا فعلا. وبعدين ساعات كده بتوجع يعني عشان انا ام وعندي بنات، فغصب عني ساعات بفكر ان ده موقف صعب قوي قوي. انا ممكن كده اكسر. خلونا نطلع لفاصل، نطلع لفاصل.